مثلا المرأة النكدية. المرأة النكدية دي مع عنوان لمرأة من المجتمع، لكن حتة النكدية دي بتعذب الحولة وبتعذب بيتها، والمعذب أكتر هو بيكون الراجل. لكن أنا بقول لأي زول متزوج مرأة نكدية أصبر أصبر، لأنه حسب المعطيات أنت من أهل الجنة. أصبر ليه؟ أديك للمعطيات لأنه هو من أهل الجنة. المتزوج مرأة نكدية من حاجة جميلة نمرة واحد، لسانه من ذكر الله ما بقيف كثير. النهار كله يكون شغال حسبي الله ونعم الوكيل، لا اله الا الله، حسب لسان ذاكر. لو هي ما كانت نكديه ما كان لسان ذكر، بيكون انسان ذاكر. دي واحد. اثنين، بغض النظر، لانه حقيقة بتكرهوا لك النسوان شد، ما بعاين اي مرة تانية. كويس. نمرة ثلاثة، بيكون محافظ رشيق من امراض الدنيا دي، بيكون زول خفيف كده، لانه حقيقة نفسه مسدودة ما بياكل اساسا، ما في نفس ياكل بيها، لانه بدخل يده في اللقمة بتيجي هاجمه عليه، انت وفعلتك بخلي اللقمة بيمشي، ما بكون دايما شبعان، عشان كده بكون زول يعني كويس. الفائدة الرابعة المهمة، بتغوي صله الرحم، لانه الراجل ما بيجي البيت طوالي، تلقي لافع عماته خالاته بنات خالته بلفلف لحد اخر الليل، يجي زول نوم ما تدور البيت، عشان كده ما يمشي وين؟ يعمل كلها زيارات. هنا هي نكديه، لكن بهناك يعني سعادته في ناحية ايجابية، لو وصلت رحمه. ايوه بقى ما بينظر، حياة كثيرة جميلة يعني. شكرا لك استاذ عادل فرج الله، يعني حقيقي.